بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش انستغرام ديالي، راه هو 8 سلمى 18. راه كنت تعطلت باش درت ان كونت انستغرام، يعني ما نزلتوش لكم مع لي بروميير فيديو. دونك ها هو موجود، كنتمنى انكم تشتركوا فيه لان كيجيني ساهل بزاف باش نبارطاجي معكم فيه وباش نجمعوا فيه. كنتمنى العدد ديالكم يكبر والاسره ديالنا تكبر ونبقاو صحاب على مواقع التواصل الاجتماعي. اهلا البنات، جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي هو هذاك. اليوم جيت باش ندير لكم فيديو كيجاوب على جميع الاسئله ديالكم المتعلقه بعلي اكسبريس. كنت نزلت واحد لا فيديو وكان شاف، وكان البنات سولوني بزاف على علي اكسبريس، كيفاش كتقداي منه، شنو الكارطه اللي كتخلصي بها، كيفاش نتقداو، كيفاش ما ندارش بينا في السلعه، يعني وصلنا داكشي اللي تقدينا. اي فيو كو انايا تقديت منه بزاف، يعني وليت كنعرف كيفاش نتقدى، وليت كنعرف اشنو نتقدى، وليت كنعرف نتقدى بثمنه رخيصه بارابور لي زوطخ سيت و ابليكاسيون. قبل ما ندير هذا الفيديو بغيت نقول لكم مرحبا بكم كاملين في انستغرام اللي هو ويد سلمى 18، واللي كنستقبل فيه جميع الاسئله ديالكم وكنجاوب عليها. واخا نعرف نجاوبكم ساعه وساعتين ما عنديش اشكال، ça me fait grand plaisir. دونك تاني حاجه بغيت نقولها لكم هو ان بالنسبه لي انا اي جو نو في لا بوبليسيتي ا بيرسون، هو علي اكسبريس كيبقى بالنسبه لي ارخص موقع بارابور لي زوطخ ابليكاسيون لي زوطخ سيت شينوا. يعني اللي غايقول لي بلا ما نقول اسماء اخرين ولكن راه معروفين، ملي كندخل كنلقى لي ميم زارتيكل كاينين في واحد لو سيت وكاينين في علي اكسبريس والثمنه لا علاقه. يعني كتلقاي مثلا واحد لاكسيسوار $5 وكتلقاي في علي اكسبريس $1. دونك انا اليوم جيت باش نوريكم كيفاش تستافدوا من هاد لي زوفر، وكيفاش تشتري اولا تشري الارتيكل ديالك باقل الاثمنه. دونك تفرجي معايا في الفيديو حتى الاخر، غادي يعجبك بزاف وغادي تستافدي منه بزاف. والبنات اللي عندها شي سؤال تخلي لي في لي كومونتير، ولا تجي لعندي الانستغرام اللي هو ويد سلمى 18 ومرحبا بها. كديروها البنات هي انكم كتمشيو للبلاي ستور، ها هو كنجيو لهاد البلاصه ديال لي ريشيرش. هنا كلشي كيعرف يدير لي ريشيرش ديالو من بلاي ستور، وكتكتبوا علي اكسبريس. علي اكسبريس ها هو غادي يعطيها ليا في لي ريشيرش، غادي نكليكي عليها. الوغ علي اكسبريس هو هاد لابليكاسيون اللي كتكون بالغوج، كتكون على شكل خفيفه هكا في الغوج. انا عاطيني ميتر اجور، غيعطيكم نتوما هنايا انستالي، اتوركوا على انستالي. انا عندي ميتر اجور لحقاش لابليكاسيون ديجا مانستاليه عندي. غنخرج من هنا وغادي نمشي لعلي اكسبريس اللي عندي. دونك ها هو. الوغ ملي كتحلوا ملي كتيليشارجيو لابليكاسيون ديالكم كتمشيو لهنا لو كونط وكديروا الايميل ديالكم لو مود باس بحال كديري لانسكريبسيون ديالك في فيسبوك. يعني هذه حاجه اللي هي سهله. دابا غادي ندخلوا للمهم. البنات ملي كديري لانسكريبسيون ديالك في علي اكسبريس تمايا كيبداو يوصلوك لي نوتيفيكاسيون ديال الحوايج، ديال لي سولد، ديال بزاف الحاجات، وانا غادي نشرح لكم كل حاجه بوحدها. اول حاجه البنات ممكن تستافدي منها في علي اكسبريس قبل ما نبداو بالشراء، هي عندك هنا بزاف، غتلقاي بزاف ديال لي شوا. اول حاجه كتعاونك باش تستافدي من الشراء بطريقه رخيصه هي هاد جوتون اي كوبون. غتوركي عليها هاد جوتون اي كوبون، كتبروبوزي عليك ولا كتقترح عليك مجموعه ديال الالعاب. ها هما داكوغ. هاد الالعاب اشنو كديري فيهم؟ مثلا غنوريك على هاد اللعبه هادي. هاد الالعاب كيمكنوك انك كتربحي دي جوتون. بحال هنا غندير جوي، داكوغ. عطيني كيقلب ليا لي كارت، انا نعطيكم انا غير اقتراح باش تعرفوا كيفاش. وانا غادي نقلب واحد جوج هكا او هازار، وهنا ربحت 5 ديال لي جوتون. داكوغ. كل نهار كيعطيك تلعبي في هاد الالعاب، كيعطيك مثلا الحق تلعبي فيهم 10 المرات او واحد العدد معين. ملي كتلعبي تيتجمع لك هنا واحد العدد ديال لي جوتون. ها هو هنا انا عندي 216 جوتون. اشنو كديري بهم؟ كتنزلي هنايا، داكوغ، كتشوفي. اسمحوا لي غنخرج. الوغ كتنزلي هنايا وكتشوفي لي زوفر اللي عندك ديال لي جوتون اللي هما كيكونوا هنا. الوغ البنات كيكونوا هنا، كنزلوا شويه لتحت اشنو كتلقاو؟ ها هي كتلقاو
se termine dans 14 10 52 secondes. يعني كيعطيكم الوقت اللي غادي يتسالى فيه هاد لوفر. اشنو هي هاد لوفر؟ كتفتحوها بحال هكا مثلا، كيقول لك شوف عندك هنا لا بغيتي هاد لي كولوت باغ اكزومبل خاصك تكون جامع 1185 جوطون وغتاخد هاد الكولوت، اولا مثلا بغيتي هاد لو بول خاصك تكون جامع 494 جوطون وتاخد هاد لو بول. يعني كتبدل هادوك لي جوطون اللي جمعتيهم في الالعاب ديالك كتبدلهم بشي وحده من هادشي اللي كيقترحوه عليك هما. داكوغ. الا جيتو تشوفوا هنا غتلقاو زيرو ريستونت يعني هادوك اصلا تخادو الناس بدلوهم بلي جوطون اللي عندهم. دونك نتوما كتنزلوا لهاديك اللي باقا ما تاكتيفاتش، ها هي، وكتسناوها باش اون فوا تاكتيفا تاخذوا نتوما داكشي اللي بغيتو. بحال مثلا غتلقاو هنايا هاد لوفر. شنو عندكم في هاد لوفر؟ عندكم مثلا هاد لي بوكل دوغي اللي كانوا دايرين 3 دولار فاصله 07 غادي تاخذوهم نتوما بواحد دولار فاصله 78 زائد 70 جوطون. داكوغ. وباقيين عندهم 12، يعني نتوما 12 واحد اللي غادي يقدر يستافد من هاد لوفر. غادي نوريكم حاجه اخرى، مثلا هاد لا سانتور كانت دايره 4 دولار فاصله 54 ورجعوها ب 4.38 زائد 9 جوطون. هاد لي لونيت المهم راكم فهمتوا الفكره، يعني لي جوطون كيمكنوكم يا اما انكم تاخذوا دي زارتيكل فابور اولا كتقداو دي زارتيكل وكتخلصوا فيهم نص الثمن. بحال هذا كان عامل 12 دولار فاصله 75 غتاخذوه ب 8 دولار فاصله 20 الا عطيتيهم 250 جوطون. دونك هذه اول حاجه بغيت نفهمها لكم. الوغ ملي غادي تدخلوا لعلي اكسبريس وغادي تبداو تقداو فيها البنات، غادي هو مع المده يبقى يقترح عليكم ملي غتبقاو تدخلوا لابليكاسيون وغادي تحلوها في هذيك لاباج داكوي، غادي هو يقترح عليكم داكشي اللي كتقلبوا عليه نتوما بزاف. بحال انا ديرنييرمون كنت كنقلب على لي سانتور ولي بوكل دوغي، غادي نحل لابليكاسيون ديالي غنلقى لي سانتور لي بوكل دوغي لي كولي داكشي اللي كنت كنقلب عليه انا. دونك اشنو بغيتي تقداي؟ غادي نرجعوا لاباج داكوي، غادي تمشي لهنا وغديري كاتيجوري يعني المجموعات، واش لي جوب ولا لي سانتور. هنا كندويو على اللباس ديال المراه، ها هما لي كاتيجوري كاملين كاينين هنايا. بحال مثلا انا بغيت نتقدى لي زاكسيسوار، غنوريك هنا وغيعطيني الاختيارات. ها هو غيقول لي واش بغيتي لي زانو ولا لي كولي ولا لي بوكل. حنا غنمشيو لي بوكل باغ اكزومبل، عطاني هنا الاقتراحات ديال لي بوكل وغادي نبقى كنقلب. اول حاجه غادي نقولها لكم البنات، لقيتي واحد لا بوكل عجباتك، داكوغ، و باردون لقيتي واحد لا بير دو بوكل عجباتك، شنو غادي ديروا؟ غادي تقلبوا، غادي تحلوا هذيك لانونس. ملي غادي تحلوها غادي تشوفوا الثمن ديالها، داكوغ. ملي غادي تشوفوا الثمن ديالها غادي تمشيو خصك لا ليفريزون تكون غراتويت، يعني ما يكونوش كاتبين تقدر تكون بدولار ولكن لا ليفريزون فيها 10 دولار. دونك شوفي الثمن، ملي غيعجبك الثمن شوفي لا ليفريزون خصها تكون غراتويت، داكوغ. ملي كتكون لا ليفريزون غراتويت كتنزلي هنايا كتلقاي التصاورات ديال الناس اللي خداوها، يعني كتلقاي دي فوتو ريال ديال داك لارتيكل، كتلقاي صور حقيقيه لداك لارتيكل. يعني شوفوا هنا الصوره اللي دايرين لكم، وغادي ننزل هنا وغادي نوريكم الصور الحقيقيه ديال الناس اللي خداوها. دونك بالنسبه لي انا هاد لارتيكل زوين. وشنو كاتبين عليه الناس؟ les tambours sont arrivés en 16 jours, tout est arrivé rapidement, ressemble à la photo, la qualité est bonne, les pierres ne sont pas tombées. يعني كيقولوا لك بان الارتيكل اللي وصلهم كيشبه الصوره اللي حاطينها و لا كاليتي ديالو زوينه والحجيرات ما كيطيحوش اولا ما طاحوش فيه. دونك هنا كيعجبني هذا الارتيكل كناخذو، كنبقى نشوف التصاورات، نشوف لا بروميير بيرسون، نشوف لا دوزيام بيرسون حتى هي اللي دايراهم باش كنتاكد، وكنشوف لي كومونتير. livraison très rapide 3 semaines, la qualité a plu, la couleur du métal est comme un or jaune, pas tout à fait comme sur la photo du vendeur, il n'y a pas de lien solide, juste la chaîne, mais ça a l'air très cool. المهم كتشوفوا لي كومونتير كيشكروا في هذا الارتيكل كتقداوه. ولكن قبل ما تقداوه البنات ما تقداوش من المره الاولى. بحال دابا مثلا هذا لقيناه زوين، ثمن زوين، ليفريزون غراتويت، ولكن واش غادي نتقداه؟ لا، غندير واحد النزيله هنا، غيبدا يبروبوزي عليا لي زارتيكل اللي كيشبهوا ليه، داكوغ. شوفوا الالوان، شوفوا الاشكال، شوفوا لي بوك اللي غيقترحوا عليك، مثلا حيت هذاك وازو اي تو غيبدا يعطيك لي بوك اللي فيهم لي زانيمو ولا شي حاجه. اختار ديك الساعه داكشي اللي عجبك. وهالاثمنه راه تقدروا البنات في علي اكسبريس تلقاو مثلا واحد البوكل بدولار عند واحد لو فوندور اللي سميتو مثلا اكس،
وملي تبقاو تنزلوا تقلبوا غتلقاو نفس البوكل عند ان اوتر فوندور اللي هو ايغريك بنص دولار. دونك راه ماشي بري فيكس، راه ماشي نتوما جالسين في زارا ولا مونغو غتلقايه في كازا ب 200 درهم وغتمشي لطنجة وغتلقايه ب 200 درهم. لا، هذا ها نتوما ها هو داير دولار. حنا قبيله بشحال لقيناه؟ ما بين دولار فاصلة 0.8 حتى دولار فاصلة 89. دونك هادشي اللي بغيت نوصل لكم. دونك البنات انا بحال ديرنييرمون الوغ باردون ملي كتاخدي لارتيكل ديالك بحال مثلا ها هو لقينا ليفريزون غراتويت عجبني اي تو، كندير اجوتي او باني. ملي اجوتي الباني ديالي كنختار، كيعطيني لو شوا، كيقول لي واش بغيتيه ميتال ولا الكولور ديال الميتال، واش بغيتيه دوري ولا بغيتيه بياض ولا بغيتي. انا غندير باغ اكزومبل دوري. نتاكد من الثمن هنايا اللي هو 0.44 دولار، يعني ما كاملاش 5 ديال الدراهم، وغادي نجي ندير كونتينيي. داكوغ. ملي غادي نسالي كاع الشوبينغ ديالي غادي نجي هنا لتحت وغندير باني. باني كيعطيني لي زارتيكل كاملين اللي تقديتهم، ها هما فوالا كاع دوك لي زارتيكل اللي انا تقديتهم كيعطيهم ليا، كيقول لي الا بغيتي تخلصي دابا اجي خلصي. اللي بغيت نقول لكم البنات، تقديتو نهار الخميس مع العشرة، خلصوا نهار الخميس مع العشرة. علاش؟ لان بعض المرات كتقداي باغ اكزومبل نهار الخميس مع العشرة وكتقولي حتى غدا ان شاء الله هما في الباني حتى غدا الجمعه ان شاء الله ندير البايمون. وردوا البال لحقاش بعض المرات انت عند بالك راه تقديتي المجموع مثلا 5 دولار، بعض المرات الاثمنه كيتبدلوا، راه ما كاينش بريفيكس. يعني السيد حط اليوم لي بوكل ديالو بدولار غدا يقدر يرجعهم ب 2 دولار. دونك هذه اللي بغيتكم تردوا ليها البال. فوقاش ما تقديتي ديري سميتو افيكتوي لو بايمون ديالك تو سويت. بحال انا هنايا خديت هاد لي بوكل كانوا عجبوني ب1 دولار فاصله 80 وكانت لا ليفريزون غراتويت، هما دايرين 31.54. دونك حيت انا تعطلت انا سيليكسيونيتهم صافي لونطون. دونك هنايا ملي كنسالي شنو كندير؟ كنعاود نراجع داكشي اللي تقديتو. بحال ها ليفريزون غراتويت غادي نخلص كندير ها اش كيعطيني التوتال ديال لي ديبونس ديالي ديبونس باردون كيعطيني التوتال ديال داكشي اللي غنخلصو اللي هو 0.44. غنجي هنا ندير لها ها هي 6 ودايرين ليفريزون 62.44. هادي ما بغيتهاش دونك ما غنسيليكسيونيهاش. هادي مثلا بغيتها غنسيليكسيونيها، هادي ما بغيتهاش ما غنسيليكسيونيهاش. وغادا هكا يعني غنسيليكسيوني غير دوك اللي بغيتو متاكدت منهم، وملي غادي نسالي غادي ننزل باش ندير بايي. الوغ هنا شنو كندير بايي باغ اكزومبل مانتونون. اللي كنسالي وكنسيليكسيوني لي زيليمون كاملين اللي بغيت، كنجي هنايا واش كندير بايي مانتونون، وكيعطيني هنايا لا دات ديال ليكسبيراسيون ديال لاكارت. كندير هنا التاريخ لو موا والسنه، الشهر والسنه اللي كتسالي ليا فيهم لاكارت، والمعلومات كلهم دو توت لي فاصون راه كيكونوا مكتوبين في لاكارت. يعني الا تقديت يا ملي كتبغي تقداي راه لاكارت كيكون فيها المعلومات كامله، يعني كيكون فيها التاريخ ديالها لو كود ديالها كلشي فيها. واخ ملي كتسالي التقديه ديالك البنات ديك الساعه كتمشي، سمحوا لي راه كنت منزله البورطابل حيت فيه دي معلومات على لاكارت ديالي ما صورتهاش. دونك هنا كتمشي لفيل داكطواليتي وكتشوفي كيعطيك سويفر كل ارتيكل تقديتيه كيكون عليه واحد البوطون هنا ياك اللي هو سويفر، كتوركي باش كيقول لك فين كاين باردون فين كاين. انا غير وريتكم فين وصل داك الارتيكل ديالكم، يعني واش دار في لو باطو ولا باقي ما تشارجاش ولا قرب يوصل، ولا كيعطيك بحال واحد الخط وكيبقى يقول لك شحال قرب داك الارتيكل للبلاد ديالك. دونك هادو هما المعلومات كاملين اللي بغيت نبارطاجيهم معكم البنات بخصوص علي اكسبريس. ما تنساوش تشجعوني بواحد اللايك وبواحد الكومونتير الا جات على خاطركم، وتابوناو عندي في انستغرام. واي سؤال او استفسار على الراس والعين مرحبا بكم. بغيت نقول لكم قبل ما نسالي بان لاكارت الطريقه باش تحصلي عليها هي طريقه سهله جدا. يمكن كاع ما تخرجيش من الدار دابا في اطار هاد الازمه ديال كورونا وداك الشيء، غتهزي التليفون ديالك وتصلي بلاجونس وطلبي منهم انهم يوجدوا لك واحد البطاقه اللي سميتها ويب
باي، هي بطاقه اللي كتخلصي بها المشتريات ديالك عبر الانترنت، وهي كتكون دايره بحال شي كارت ديال التليفون، يعني كيكفي انك تجيبيها، كتكون خاويه ما فيها حتى شي ريال، وكتبقاي ديك الساعه تصلي بالبنكه ديالك وكتقولي لهم بغيت مثلا تحيدوا لي من لو كونت ديالي 100 درهم وتشارجيو لي ديك البطاقه، وكتخلصي بها عادي جدا. الرقم راه تيكون مكتوب فيها، الكود ديالها راه مكتوب فيها، بطريقه سهله بحال البايمون بلا كارت عاديه. دونك كنتمنى ان هاد المعلومات ديال اليوم تكون فادتكم البنات، وكنتمنى ان هاد الشيء يكون عجبكم، وكيف ديما انا كنحاول ندير لكم فيديوهات اللي تكون مفيده. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش تخلي لي واحد اللايك. وقبل ما نختم هاد لا فيديو البنات كنقول لكم ما تنساوش تشتركوا عندي في انستغرام اللي هو ويد سلمى 18، ها هو لو بروفيل ديالي ويد سلمى 18. مرحبا بكم، تفرحني بزاف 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 المشاركه ديالكم في انستغرام. كنتمنى لكم ايام زوينه، كنتمنى لكم صحه جيده، وكنتمنى لكم السعاده ان شاء الله. نتلاقاكم في فيديو جديد.